السلام عليكم البنات الخوت الخواتات المهمات، اش اخباركم؟ كنتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. وكنقول لكم شكرا لكم كاملين على الدعم، وكنتمنى يا ربي اللي عجبكم تزيدوا تدعموني وتزيدوا تبارطاجيو مع اصحابكم واصدقائكم وتكملوا الفيديو حتى الاخر. وكذلك كنشكر الناس اللي غيشوفوني اول مره، وكنقول لهم شكرا لان تعطوني وقيه من وقتكم وتكملوا الفيديو حتى الاخر. ولا عجبكم المحتوى ما تنساوش نتوما ديروا لي جيم وتبارطاجيو وتابوناو تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل نهار الجديد. وقبل ما نطولش عليكم نعطيكم الحلول ديال الالغاز اللي انا كتبتهم اليوم، حيت لقيت راسي عطيكم 10 ديال الالغاز غنكتبهم باش نعطيهم لكم بالترتيب، باش نعطيكم الاجوبه بالترتيب. وكان اللغز الاول: ما هو الشيء الذي لديه 5 اصابع بدون لحم وعظم؟ ما هو الشيء اللي عنده 5 اليدين بلا لحم بلا عظم؟ وكان الجواب هو القفازات، هي الليغات، الدارجه هي الليغات. السؤال الثاني: ما هو الشيء الاخضر في الارض والاسود في السوق والأحمر في البيت؟ ما هو الشيء الأخضر في الأرض والأسود في السوق والأحمر في البيت؟ والجواب هو الشاي 200. اللغز الثالث: ما هو الحيوان الزاحف الذي لديه حاسة الشم في لسانه؟ ما هو الحيوان الزاحف الذي لديه حاسة الشم في لسانه؟ وهي الأفعى. واللغز الرابع: ما هو الشيء الذي كلما أخذنا منه ازداد وكبر؟ ما هو الشيء الذي كلما أخذنا منه ازداد وكبر؟ وهي الحفرة. واللغز الخامس وهو: ما هو اسم الشجرة التي لا ظل لها ولا ثمار؟ ما اسم الشجرة التي لا ظل لها ولا ثمار؟ وهي شجرة العائلة. اللغز السادس: ما هو الشيء الذي يحيا في أول الشهر ويموت في آخره؟ ما هو الشيء الذي يحيا في أول الشهر ويموت في آخره؟ والجواب الصحيح وهو القمر. وشي الخلصة السي أيوب. كنشكر سي أيوب على الدعم وعلى لي كومونتير، وشكرا لك. والسؤال السابع: ما هو الباب الذي لا يمكن فتحه؟ ما هو الباب الذي لا يمكن فتحه؟ وهو الباب المفتوح. سهل البنات، هو الباب المفتوح اللي ما كنقدروش نحلو. والسؤال عفوا البنات، واللغز التاسع او السؤال التاسع: وما هو البيت الذي ليس له ابواب ولا نوافذ؟ ما هو البيت الذي ليس له ابواب ولا نوافذ؟ والجواب الصحيح وهو البيت الشعري وبيت الشعر. واللغز الأخير: ما الذي يملأ الغرفة ولا يشغل المساحة؟ ما الذي يملأ الغرفة ولا يشغل المساحة؟ والجواب الصحيح هو الضوء. كنتمنى الأسئلة والأجوبة تكون واضحة، وكنتمنى تكون استفدتوا ولو بالقليل كالعادة. وشكرا لكم كاملين. وكما وعدتكم مرة غندير لكم قصة. اليوم غندير لكم قصة وكنتمنى من الله تعجبكم. تبعوا معايا القصة للآخر لأن فيها مفاجأة وفيها أحداث كنتمنى تستافدوا منها وتكون كعبرة. وما نطولش عليكم، نبدا. بسم الله. القصه وهي: كان واحد السيد سميتو احمد ساكن في واحد الدوار بعيد على المجال الحضاري، عنده الخدمه بعيده. المهم ساكن في واحد الدوار بعيد، وداك السيد عنده الموطور ديالو كيمشي فيه ويجي فيه لخدمته. كيمشي يوميا في الصباح كيرجع في العشيه، يوميا كيمشي في الصباح وكيرجع في العشيه. واحد الايام ولات كتبان ليه واحد السيده كيشوفها غاده جايه في طريقه واحد النهار هو يتجرأ ووقف ليها. كان الشتا والبرد بزاف، بقات فيه هو يوقف ويسولها. قال لها السلام عليكم. قالت لي عليكم السلام، فين غاده؟ قالت لي انا غاده الخدمه. فين خدامه في الشركه الفلانيه. هو يقول لها وات انا خدام تما، كيفاش ما شفتكش؟ هادي بقاو كيهضروا. قال لها يلا نوصلك. ومشى وصلها. ما كيعرفهاش لان الشركه كانت كبيره وكيدخل من باب واحد، ولكن فيها بزاف ديال الوحدات الصناعيه. المهم هي خدامه في بلاصه وخدامه يعني بعاد على بعضياتهم، داكشي باش ما كيعرفهاش ما كتعرفوش. هي هذيك جابها وصلها. سمحوا لي الصداع كاين حدانا واحد العرس سمحوا لي. هي هذيك وصلها معاه، حطها. قال لها معاش كتخرجي؟ قالت لي مع السونس. قال لها مع السونس لقاك هنا نديك معايا. هي هذيك فرحات، هي لقات لي فكام ديك الطريق، وكثر هي دابا وقت الشتاء والغيس والبرد
المهم داكشي اللي كاين. وصلت 6:30 خرجت للباب سيناتو، ها هو سي احمد جاي، ركبات مع الاخت السعديه وداها. ملي وصلها قال لها انت نفس الشيء غدا نلقاك هنايا، راه نديك معايا نفس الشيء. كيجي هزها معاه، جابها ولا كيديها ويجيبها معاه. استمروا بحال هكاك مده من الزمن كيديها ويجيبها. المهم هو في بالو عجباتو الاخت السعديه، بقاها درويشه ما كدوي ما والو، كما كيهزها كتبقى ساكته حتى كيحطها واحد النهار ويتجرأ وسولها، بقى كيهضر معاها. المهم عجباتو، قال لها واش تقبلي تزوجي بيا؟ هي سكتات ويقول لها خذي وقتك تفكري على خاطرك وجاوبيني. فعلا السعديه في نفسها راها فرحات، قالت الحمد لله ربما ربي جاب لي هاد ولد الناس راسي معاه وهي يعني في وقت الزواج ديالها. فرحات هي هذيك، ردات عليه قالت لي موافقه. قال لها وانتي غتقوليها لداركم ونديروا موعد ونجيب عائلتي ونتقدم ليك ويكون خير. داكشي اللي دارت قالتها لوالديها، وهي عائله بسيطه جدا، الناس ما فحالهمش، والدها ناس عاديين. المهم قالتها ليهم، قالوا لها مرحبا، داروا الموعد، جاب عائلته، جاب مو باه وخوه ومراته وجابهم. المهم الناس استقبلوهم مزيان، هضروا تكلموا، عجبوا بعضياتهم، تفاهموا، اتفقوا. هي هذيك كملوا على خير وبخير، داروا واحد العرس صغير على قد الحال، جمعوا فيه العائلات بجوج، وتزوج احمد بالسعديه وسكنها، بنا واحد الدويره هو في الارض ديالهم، وجدها وداها سكنها فيها. كملوا المشوار الحياة بجوج، كيمشيو في داك الميطير خديمتهم وكيرجعوا، كيمشيو وكيرجعوا، لدرجه ان كلشي عرف السعديه واحمد في الشركه. ها هي السعديه واحمد جايين ولاو كيسموهم غير التوام. جا احمد والسعديه غادي لانه هو صحاباتها تعرفوا عليه، هو عاوتاني الجهه فين خدام، صحابات تعرفوا عليه وتعرفات السعديه واحمد. التوام جايين التوام غاديين، ولاو ساكن معروفين بحال ولات كضربهم العين. دار هو كسيده المره الاولى طاحوا عليه شي حديد في الشركه، تمحن شويه نعس في الطبيب صح، عاوتاني رجعوا، عاوتاني داز مده، عاوتاني مسكين دار كسيده ترس في رجليه، وهكا وبدات معاناه هكا. الحياه عادي ضروري فيها شويه مشاكل، ضروري فيها شويه ديال هادي. المهم هما فاهمين، السعديه واحمد فاهمين، غاديين بجوج مكافحين مع الحياه. دازت المده والسعديه حملات. اخيرا الحلم ديال السعديه تحقق وحملات. هي هذيك بقات بحال هكا كتجي لخديمتها الشهر الاول، الشهر الثاني الثالث، السعديه مسكينه تقلات، ولات كتجي لخديمتها وهي كتخدم ديما واقفه مسكينه. مره كيحنوا فيها في الخدمه، كيجيبوا لها كريسي، مره تجلس مره توقف، هكا تكملت 9 شهور ديالها. ملي كملت السعديه 9 شهور جلسات باش تولد. هي هذيك ولدات، دات كلشي بخير وعلى خير، دارت اسبوع، جاو عندها صحاباتها فرحوا معاها. هي هذيك جلسات المده ديال الرضاعه في الدار. هي هذيك كملات المده ديال الرضاعه، وليدها غتشدوا لها حماتها، غيشدوها عائله رجلها بحكم انهم ساكنين مجموعين في ديك الارض. شدوا ليها ورجعات لخديمتها عند صحاباتها. رجعات العاده، حمد والسعديه غاديين الصباح راجعين في العشيه في داك الميطير، غاديين الصباح راجعين. المهم هي دائما سيده فرحانه بوليدها، تجيب تصاوروا البنات، شوفوا علي قداش ولا، وسبحان الله كان علي ولد جميل جدا، كان زويون والعوينات خضرين وصغير. المهم فرحانه بوليدها، فرحانه بحياتها بسيطه جدا. عندها هي ورجلها غير ديك الخليصه، مع ان رجلها عندهم ارض كبيره، راكم عارفين العروبيه الارض، ولكن العيشه بسيطه جدا. كانت ديما كتقول لنا شي نهار اللي غنورثو غنوليو لاباس علينا، نهار اللي غنورثو غنوليو لاباس علينا، وكتبقى تعاود وفرحانه بالحياه وعاديه. هي هذيك دازت المده وعلي كبر ودخل المدرسه، والسعديه ولات باغا تولد، كتشوف راسها تعطلات على الولاده، ولات باغا تولد، باغا تخاوي خوها وباغا تفرح رجلها. هي هذيك ما جابش الله، مشات على الطبيب دوز ليها، دار لها ليكو، دار لها كلشي، قال لها ما عندك حتى شي حاجه بنتي، غادي تولدي غير صبري. عطاها الدواء باش يعاونها على الحمل. هي هذيك جات السعديه دارت الدواء،
كملاتو على اساس انها غادي تحمل، ما حملاتش، بقات مده عاوتاني قالوا ليها البنات سيري عارفين دابا حنايا البنات كل وحده كتوريها فين تمشي وفين هادي. مشات على الطبيب اخر نفس الشيء قال لها ما عندك حتى شي حاجه بنتي، غادي غير تصبري وراه غادي تحملي، كيعطيوها الدواء. هي هذيك والسعديه كملات دواها وما ولداتش، ديما كيبقى فيها الحال كتقول هاد الشهر غنحمل هاد الشهر غنحمل، طالت المده والسعديه ما حملاتش. الو غاش غدير السعديه؟ غتلتجئ لدواء العرب ولا اللي كيقول لها شي حاجه كديرها، كتمشي للعشوب شي عند العطار اللي جاب لها شي حاجه ولات كتشربها كتخلط، ولات السعديه كتخلط في الدوايات هكا بقات السعديه واحد المده. شويه السعديه ولا كيضرها جنبها بحكم هي كتبقى واقفه، ولا كيضرها جنبها رجليها كتقول راه عامل الوقفه راه بنادم كيعيا بنادم كيبدا يكبر، هكا كتصبر راسها. بقى الالم كيتزاد وهي جالسه الالم كيتزاد. واحد النهار نقولها البنات سيري على الطبيب. مشات على الطبيب قلبها قال لها ما عندك والو، خرج ليها الدواء، جات كتشرب الدواء كيكالميها شويه كينوض ليها الحريق. واحد النهار تزاد عليها الحريق بزاف الليل، ناض راجلها زادها ليرجونس. هي هذيك داها على الطبيب قلبها دار لها ليكور دار لها واحد التحليله وعطاها لراجلها، قال لي هاد التحليله ضروري تمشي تجيبها ديرها وتجيبها ليا. فعلا الزوج ديالها مشى دار التحليله، دازت يومين جاب النتيجه داها للطبيب. الطبيب شافها هو كانت باينه وجهه فيه شكل. راجلها تخلع قال لي شنو كاينه دكتور؟ قال لي للاسف الشديد مرتك عندها سرطان في الرحم. وهنا كانت الفاجعه، الصدمه الكبرى. كيفاش تقبلوا هذا الخبر؟ كان خبر محزن للعائلتين، عائله الزوجه وعائله الزوج والصديقات، كلشي تصدم. اش غدير السعديه؟ الحاله ضعيفه وهادشي كيبغي مصاريف، وما حيت الخلعه، ما حيت خايفه على ولدها، ما حيت المرض. مهم كانت صاعقه. مهم دازت تقبلوا، ما عندهم ما يديروا، تقبلوا الامر، ما عندهم ما يديروا. كي غيديروا داو البنات كيساعدوا، كلشي كيساعد، عارفين المصاريف، عارفين هاد المرض. الله ينجينا وينجيكم. هي هذيك الحمد لله لقات محسنين اللي دخلوها المستشفى خاص. دخلات السعديه المستشفى خاص، بدات كتعالج، حيدوا لها الرحم مسكينه، حيدات الرحم ديالها، بدات كدير الدواء الكيميائي، بدات كدير الشيميو. واحد المده من الزمن نعست في داك الكلينيك وما عندهاش، ولو ان المحسنين خاصها مصاريف اخرين، خاصها مصاريف الدواء، خاصها. مهم البنات كيتجمعوا مره كيجمعوا ليها من الخدامه وكيديو ليها. تكملات السعديه العلاج ديالها الحمد لله. السعديه تشافات وخرجات ورجعات عند وليدها اللي كتمشطون منه، خايفه عليه اكثر ما خايفه على راسها. كتقول ولدي غيبقى بوحدو، كي غندير ولدي هادي اللي جا كيزورها كتقول لي رد البال لولدي. يعني واحد الحاله كانت مؤثره. هي هذيك خرجات السعديه الحمد لله، رجعت لوليدها، دازت المده، رجعات لخديمتها، بدات خدامه عاوتاني، رجعات الحياه لطبيعتها. غاده وجايه هي السي احمد، غاده وجايه. واحد النهار بدات كتمرض السعديه، بدات كتمرض شويه، عاود مرضات، تزاد عليها الحال. مشات دوز، للاسف الشديد المرض تمكن منها وداع عليها في الجسم ديالها، وهذه هي الكارثه الكبرى. نعسات السعديه عاوتاني في الطبيب، لكن هاد المره مسكينه مفلتاتش منها وماتت السعديه وهي كتقول يا ربي تحفظ لي ولدي، وكطلب الناس اللي كيزوروها ردوا البال لولدي. مشات السعديه وخلات علي مسكين، مشات لهم ويمتو الحنينه، بقى بوحدو، بقى هكاك عند الوالدين ديال باه وباه هكاك استمر. ولكن الاقدار، شوفوا الاقدار البنات، شوفوا شنو الراجل ورث. اخيرا جا الورث اللي كانت السعديه كانت كتحلم به وكانت كتمناه، ورث راجلها بلا السعديه. اول حاجه دار حمد انه اشترى سياره فاخره من نوع كات وحيد عليه الموتور، ولا من اصحاب الملايين بعد ما كان عنده ديك الخلصه البسيطه، ولا اصحاب الملايين. داز مده وتزوج حمد، تزوج جاب مرا ومشات السعديه، بقى الوليد هكاك عند والديه. واحد النهار كان الصيف، علي مشى للبحر مع عائلته ودخل يعوم، دخل عليه يعوم ما خرجش. مشى علي عند السعديه
لحق على مهمته مسكين، وسطوات صفحة السعدية وتنسات السعدية. الوليد اللي كان كيفكرنا بالسعدية تبعها. الراجل عاش حياته ولا لاباس عليه، تنسات السعدية وسطوات صفحتها. وهذه كانت هي نهاية القصة. وسمحوا لي البنات لكن طولت عليكم، وكنتمنى من الله يا ربي تعجبكم القصه، تكونوا استفدتوا، تكونوا خديتوا عبره، وجاوبوني في الكومونتير كي جاتكم، شنو استفدتوا. انا هاد القصه عاودتها لكم لان هاد السيده كنعرفها، اثرت فيا قصتها، وبقى لحد الان كتفكرها مع انها مات مده هادي، وبقات راسخه ليا في الذهن ديالي، وديما كانت عزيزه عليا. كانت واحد السيده بسيطه، كتجي كتبقى تشكي عليا وتعاود ليا، ودابا انايا تفكرتها وقلت هي القصه الاولى اللي غنبدا لكم بها باش تاخذوا عبره. حيت انا ديما كنقول يا ربي تسمح لي، هي راه كتاب ليها الموت، ولكن كنقول لكم جلسات وحمدت الله على داك الوليد ما يطراتش لهذا الشيء. كل ما سمعاتش كلام الناس ودارت هاد الدواء ربما تبقى حيه، ولكن هاد الشيء غير سبب. هذا الاجل ديالها تقضى هنا، الله يرحمها مسكينه ويوسع عليها. وما نطولش عليكم البنات، وبسلامه عليكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي. وما تنساوش الدعم ولي كومونتير وجامع البنات، وبسلامه عليكم.